السلام عليكم، مرحبا بكم الاخوان والاخوات. اليوم ان شاء الله باذن الله غنحاول نشرح لكم واحد الموقع رهيب جدا. هذا الموقع هذا الاخوان جمع العديد من المواقع، موقع خاص سبيسيالمون لصناع المحتوى، الناس اللي محتاجين الفيديوهات لي فوتو مسائل لي زيكون موسيقى، اي صانع محتوى يقدر يدخل لهذا الموقع هذا بلا ما يبقى يديبلاصا من موقع. هذا الموقع هذا جمع لك كل شيء فيه، يعني موقع واحد في مجموعة ديال المواقع. كتدخل دير اللي بغيتي، الموسيقى دائما بدون حقوق طبع ولا حقوق نشر، استعملها بأريحية تامة. اوكي، اذا نمشيو نبداو الشرح. نمشيو لمحرك البحث ديالنا ونكتبوا all the free stock، all the free stock، كليك سيرش مباشرة، كليكيو على الرابط الأول مباشرة غيدينا لهذا الموقع الإخوان. إذا هذه هي الواجهة ديال الموقع all the free stock. إذا واجهة يعني عادية ما فيها حتى شي حاجة اللي غريبة. اوكي، ترجموا هادشي هذا، قراو هادشي هذا كامل. هنايا مجموعه ديال وسائل التواصل الاجتماعي ديالهم. اوكي، هنايا اللي كيهمنا هو هاد اللائحه هذه. عندنا فري ستوك فوتو، عندنا الصور اللي هي بالمجان، عندنا فري موكابس، عندنا فري ستوك فيديو، عندنا فري ساوند افكت، عندنا كولور انسبيريشن، تمبليت ديال الويب سايت، عندنا فري الحروف اللي هي بالمجان، عندنا لي زيكون اللي هما بالمجان، وعندنا فري ايميل تمبليت. اوكي، هنايا غالبا مثلا صناع ديال المحتوى على اليوتيوب كيحتاجوا الموسيقى، كيحتاجوا الصور، كيحتاجوا الفيديوهات لصناعه بعض المحتويات. اوكي، اذا نمشيو مباشره نكليكيو على الاولى فري ستوك فوتو، عطينا مباشره العديد من تحت من العديد من قائمه، يعني واحد القائمه اخرى. هنايا مثلا نكليكيو على هذه، عطينا مجموعه ديال المواقع الاخوان. هادو مجموعه ديال المواقع. اذا نكليكي على افري بيكسل، يعطينا هنايا مباشره الموقع ديال افري بيكسل بلا ما نمشي نديبلاصا www.everypixel.com. اذا بغينا نمشيو لموقع اخر، ها هو تحت منه عاود فيزوال هانت، كليكي عليه مباشره غيديني للموقع فيزوال هانت. اذا موقع جد رائع الاخوان. كما كتشوفوا كاين العديد من الصور، الاصناف متنوعه ديال الصور. كاين فيه تجبروا بعض المواقع اللي ما خدامينش ولا شدوا، يعني سي نورمال، ولكن الاغلبيه ديال المواقع في هذا الموقع ال فري ستوك اللي هي خدامه الاخوان. مثلا انا موقع بيكسل الغني عن التعريف، ها هو الاخوان كاتيها لك في هذه النافذه هذه، كتحمل اللي بغيتي من الصور. اذا شي قائمه اخرى مثلا عندنا مثلا فري موكابس، اذا كليكيو على الوليه ادينا مباشره موكاب مارك نقدروا نحملوا منها العديد من لي موكابس. هيا تي شيرت، كاين سويت شيرت، كاين لونغ سليف. اوكي الاخوان، ها هما كما قلت لكم كاين بعض المواقع ما خدامين شيء، ولكن الاغلبيه هنايا الاغلبيه خدامين الاخوان. اوكي، نمشيو فري فيديوز، كليكيو على فيريل. اذا موقع فيريل هو كما كتشوفوه، كتحمل الفيديو ديالك بكل اريحيه بدون حقوق طبع لا حقوق نشر. اذا هي داونلود، كليك على الفيديو اللي بغيتي على حسب المحتوى اللي كدامن. كاين ميكس كيت عاود ايضا، شخصيا كنستعمل هذا في بعض الاحيان هذا الموقع هذا. نو ميكس كيت راه ديجا خدام في هذا الموقع، ما خدمش، ما عرفتش علاش. المهم كاين عاود كذلك فيديفو، هيا كديك مباشره هنا، يدك مباشره للموقع فيديفو. كاين عاود الاخوان كما كتشوفوا العديد والعديد من مواقع. فيديزي كذلك ومثال، هذا موقع رائع كيقدم فيديوهات الاتش دي. هنايا الاخوان عاود نمشيو نفري ساوند افكت، هنايا لي زيفي سونور. هنا كاين عاود الموقع الاول كما كتشوفوا كيعطيك مجموعه ديال لي سون لي زيفي. اوكي،
هنا كاين عاود الموقع الثاني تشوفوا هو هادو نيو مواقع جديده يلا تحطت. كل ما تجبر نيو يعني موقع جديد يلا تحط. اذا نمشيو الاخوان عاود نشوفوا شي حاجه اخرى مثلا فري سون افكت شفناها. شوفوا فري ويب سايت تمبليت كذلك ومثال بابايا تمبليت. بغيتي مثلا تحمل شي قالب ديال الموقع كيعطيك هنايا مجموعه ديال لي تمبليت ديال المواقع، يكفي انك تضغط على داونلود تحملها بكل سلاسه. اوكي الاخوان، اذا الموقع صراحه جد رائع. نخليكم نتوما تزيدوا تكتشفوا هذا الموقع هذا. موقع جمع جميع المواقع الناس ديال صناع المحتوى. هذا هو الموقع اللي تقدروا تستعملوه بلا ما تبقاو ديبلاصاو بلا ديال المواقع. هذا موقع واحد كتحلو كتبدا المونتاج ديال الفيديو ديالك، بغيتي تصويره مثلا، بغيتي فيديو، بغيتي اي حاجه كتحملها مع هذا الموقع. اذا حتى هنايا كنكون ساليت هذا الفيديو الاخوان، نتمنى تستافدوا من هذا الموقع وينال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش ديما الضغط على زر لايك للفيديو، ودائما اشتراك في القناه، ودائما وابدا الضغط على زر الجرس اذا بغيتي تتبع القناه ويوصلك الجديد ديالها. ما تنساش ايضا بغيتي نشرح لك اي حاجه في شي فيديو مثلا، بغيتي اي تطبيق اي موقع نشرحه لك، يكفي انك تكتبوا لي في التعليقات ونبدا نعمل لك فيديو سبيسيال نشرح فيه. ولو شخص واحد طلب مني شي حاجه نشرحها له فبكل اريحيه نقدر نشرحها له الاخوان. دمتم في امان الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.